بعد ما جتني مناشدة من الحجية أم علي، توجهت أنا والفريق لنقل معاناة هذه العائلة. أنا أناشد الناس الخيرة الطيبة تساعدني وساعد أيتامي، والله عندي بنات أنا. زين، منو يصرف عليهم؟ ملابسهم، يعني مصرفهم؟ والله كلها على الله. مرات يعني أصلا أقول أن هاي منين احنا عايشين؟ طيب زين، منو يصرف؟ الله مدبرها. الحمد لله والشكر. طيب يعني هسه ماكو أي معيل لكم؟ شلون يعني هسه أنتم يعني مسواكم، أكلكم، شربكم؟ الناس الخيرة تساعدنا بسلة غذائية، تساعدنا مواد يعني ناكلها. شنو عندك؟ قلتي لي عندك مشتمل، يعني هسه انت هذا بيتكم ايجار وعندك مشتمل، الايجار مالكم منو يدفعه؟ الاجار شوية مساهل ويانا بالاجار، هم خلفة الله عليك، هذا كلش بسيطة. ان شاء الله اهل الخير ما يقصرون وياك. شو تطلبين من اهل الخير يعني على المشتمل مالكم؟ بس اكمل المشتمل، ساعدونا على مود نكمل المشتمل هذا، وندعي لكم بالصحة والسلامة ان شاء الله. وهاي ما قدرت، ما حد قدر يساعدكم بيهن. الله اهل الخير ما يقصرون وياك ان شاء الله، وبعد هذه بشاربكم، بشارب الناس الخيرة، وان شاء الله ما يقصرون وياها. مالكم بس اكمل المشتمل، ساعدونا على مود نكمل المشتمل هذا، وندعي لكم بالصحة والسلامة ان شاء الله. ان شاء الله اهل الخير ما يقصرون وياك معلم. توجهت أنا والحجي أم علي إلى المشتمل. أم علي عندها أيتام وباني لها هذا المشتمل، تريد تخلص من الأجار، ولكن المشتمل متوقف على أشياء بسيطة جدا. أعزائي المشاهدين، هذا المشتمل اللي متوقف على أشياء بسيطة. أم علي صاحبة أيتام ورجلها متوفي، وتناشدكم باسم الإنسانية. أم علي لا يوجد لها معين يعينها، تريد تخلص فقط من الإيجار اللي كاسر ظهرها، وتناشد الخيرين، تناشدكم باسم الإنسانية. هذا المشتمل يحتاج له فقط أشياء بسيطة جدا، اعتبرها دفعة بلاء عنك وعن عائلتك للتبرع إلى هذه العائلة اليتيمة. عندك مشتمل، الإيجار مالكم من يدفع؟ الآجار شوية مساهل ويانا بالآجار، هم خلفة الله عليك. والمشتمل.